السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم طريقه المونتاج ديال البسطيله ديالنا المغربية التقليدية الاصيلة. اول حاجة كدهني الطاوه اولا الصينية ديالك وكدهني الورقة مزيان، ثم كتبقاي توضعي ورقة على وحده وانت كتخالفيهم، النص كيجيك في الجنب ديال الصينية والنص كيجيك لداخل ديال الصينية. ثم كتوضعي الورقة الوسط وكتوضعي الحشوات ديالك طبقات البيض والدجاج واللوز، ثم كترشيها مزيان بالزبده وكتوضعي القليل من العسل مع الزهر وكتبداي تجمعي فيها. الورقة الاخرى اللي خليتيها هي اللي غتبداي بها الاولى وكدوري معاها عاوتاني بالتتابع، ثم من الفوق عاوتاني كتوضعي واحد 3 او 4 الورقات وكتبداي تلمطي فيها على هذا الشكل هذا، بحال كتلمطي اي لحاف ماشي مشكل. المهم كتخشي لها دوك الحواشي ديالها مزيان من الجناب وما تخافيش منها حيت الورقة مدهونه ما تقطعش لك. ثم كتوضعي ورقة من الفوق.